السلام عليكم الإخوان، مرحبا بكم مرة أخرى. كنشكركم على التفاعل ديالكم وعلى دعمكم للقناة، قناة أوتو حكيمي لبيع السيارات، دائما في رهن إشارتكم. اللي بغى ينشر السيارة ديالو، اللي بغى يبيعها، ما عليه إلا يتواصل معايا في الواتساب في الخاص، وحنا غادي نقوموا بالواجب وغادي نشروا ليه السيارة بالمجان. السيارة ديال اليوم سيارة فيات باليو، فيات باليو إيطاليا، نوع الوقود essence، موديل 2000. طوموبيل اللهم بارك، كتبان carrosserie مزيان، كلشي فيها مليح. الثمن مولاها كيقول 25,000 درهم غير قابلة للتفاوض، 25,000 درهم. كتواجد في مدينة الدار البيضاء. النمرة ديال الهاتف 06 74 53 21 64، 06 74 53 21 64. اللي بغاها الثمن ديالها 25,000 درهم. السيارة اللهم بارك راها نقية، كلشي فيها مزيان، كلشي فيها مصلوح. جي وركب وشكرا.